وأخيراً، هل جيهان هيعترف بحبه لعليا؟ وهل عليا فعلاً هتاخد القرار وتقرر تمشي؟ في كلام كتير عن إن دور سنام هينتهي في الجزء الأول، بس هل ده حقيقي؟ ولا في مفاجآت لسه مستخبية؟ ومينا، هل هتفقد الطفل؟ وهل ده معناه إن دورها هيخلص؟ والمفاجأة الأكبر، هل جيهان هيكتشف أخيراً مين اللي قتل بوران؟ والقاتل هيكون مفاجأة صادمة. وفي تطورات كمان، زواج شاهين ونارا، والمسلسل خلاص بيقرب من نهايته. بنودع مسلسلنا المفضل، لكن لسه في الحلقة الأخيرة مفاجآت ممكن تقلب الأحداث كلها. هل عليا هتقدر تهرب في آخر لحظة؟ ولا النهاية هتكون غير متوقعة تماماً؟ تابعوا معايا للنهاية، خليكم معايا لآخر الفيديو علشان نكتشف سوا، هل فعلاً عليا هتغادر المسلسل في الجزء الأول وبكده انتهى دورها؟ ولا في مفاجأة تانية هتحصل؟ كل ده وأكتر هنعرفه في حلقة النهاردة. استعدوا، المفاجآت جاية تقلب كل حاجة. قبل ما نبدأ، عندكم دقيقة؟ لو لسه مش مشتركين في القناة، يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. الفيديو النهاردة مليان أحداث مش هتصدقوها. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. عليا بتفاجئ الكل، بتقرر تفضل في القصر وتحط حد للعبة اللي بدأها صداقات مينا. عليا مش النوع اللي يقبل الهزيمة بالساهل، وعشان كده خدت القرار الصح. تعالوا أقول لكم ليه. أولاً، هي مستحيل تسيب الساحة لصداقات مينا، خصوصاً إن سلامتها وسلامة ابنها مرتبطين بوجودها في القصر. هي مش بس بتحمي نفسها، دي بتحمي ابنها كمان. ثانياً، لأنها وعدت جيهان وعد كبير، قالت له لو وقعت أنا اللي هكون جنبك. وجيهان دلوقتي في أضعف حالاته، مش قادر ياخد موقف ومستني يعرف رد فعلها، وعالية مش ناوية تسيبه فريسة لمينا ولا لحد تاني. ثالثاً، حبها الكبير والواضح لجيهان. حبها يبدأ يظهر في تصرفاتها الجديدة، بس المرة دي بشكل مختلف. هتبدأ تبعد عنه، تحسسه إنه ممكن يخسرها وهي قدامه، وده اللي هيخليه يتحرك لأول مرة بشكل واضح. أما جيهان فبياخد موقف حاسم جداً، بيقول لصداقات بوضوح مستحيل أكمل حياتي مع مينا، زوجتي هي عليا، واللي بيني وبين مينا الطفل. حتى لو مينا مش هتفضل في القصر، بس وجود الطفل هيخلق مسافة بين جيهان وعليا، مسافة مش مرئية بس مؤثرة. وبعد ما كانوا أقرب اتنين، بيبدأوا يبعدوا عن بعض. بس في لحظة مؤثرة جداً، بيحضنها جيهان حضن مليان إحساس، كأنه حضن وداع. وفي اللحظة دي بيحس جيهان إن عليا ناوية تهرب مع دينيز، وإن حضنها ده كان الوداع قبل ما تمشي. بس السؤال المهم، هل فعلاً عليا هتمشي؟ هل دي النهاية؟ خليكم معايا لآخر الفيديو عشان نعرف سوا، هل خبر رحيل عليا حقيقي؟ نارا دلوقتي واقفة قدام أكبر تحدي في حياتها ومش عارفة تهرب منه. رجعت البيت وبدأت ترتب كل حاجة عشان أوزكان يعيش بحرية، وعشان كده كانت محتاجة دعم، حد يكون جنبها في اللحظة دي. وشاهين كان دايماً هو الدعم الكبير ليها، مش بس بالكلام لكن فعلاً بحضنه وتصرفاته. بس لحظة الوداع بين نارا وشاهين كانت صعبة جداً، مشاعر متداخلة، حزن وألم. وفجأة نارا تهتز لما تستقبل خبر صادم ما كانتش متوقعة أبداً. أوزكان للأسف فقدناه. الخبر ده قلب حياتها، بس مش للسوء بس، ده فتح لها باب جديد، بداية جديدة ما كانتش في الحسبان. رغم الألم الكبير اللي هتعيشه نارا، وبرغم تأنيب الضمير اللي مش هيروح بسهولة، لأنها بتحس إن موت أوزكان بسببها، هتبدأ من جديد، بداية جدية مع شاهين. وشاهين هيكون دايماً جنبها، مش هيسيبها تواجه أي حاجة لوحدها، هيقويها ويخليها تحس إنها مش لوحدها في الطريق ده. مينا مش سايبة حاجة على بعضها، خطتها كبيرة ومليانة مكائد. في البداية إحنا متوقعين إنها حامل، بس مش أي حمل. الطفل اللي جواها غالباً بنت. بس مينا عملت لعبة كبيرة مع الدكتورة، اتفقت معاها تخبر صداقات إن الطفل ولد. ده كله عشان تبقى في القصر، عشان مفيش حد يشك فيها. لكن المفاجأة إن مينا خدعت صداقات، وخدعت الكل عشان تضمن مكانها. واللعب مع صداقات دي كانت مجرد بداية. لكن لما جيهان طردها من القصر، مينا ما استسلمتش، بالعكس كانت ناوية على خطة أكبر. وفي نفس الوقت، عن طريق الصدفة، مينا هتكتشف سر ضخم. السر ده هو بوران ابن أجمل، ودينيز حفيد أجمل،
وده هتبقى الورقة الرابحة اللي هتخلي مينا ترجع تاني للقصر وتبدأ تلعب اللعبة من جديد. لكن مش بس كده، هتهدد صداقات تهديد صريح، يا تختار تبقى في القصر يا هتفضحها وتقول لأجمل كل حاجة. بس للأسف رغم كل الخطة دي مينا هتفقد الطفل اللي جواها، بس ده مش هينهي دورها، بالعكس هتستمر في المسلسل وتفضل اللعبة مشتعلة والنار مولعة بين الكل. والمفاجأة الكبيرة أخيراً وصلت. جيهان اكتشف تطور جديد مهم بخصوص السوري اللي كان بيتابعه من زمان. الليلة دي هيتعاون مع شاهين عشان يكشفوا مين هو قاتل بوران. بس شاهين خايف قوي من الحقيقة اللي ممكن تطلع إن أجمل والد بوران يكون هو القاتل. لكن القصة مش بسيطة، معانا 3 متهمين كبار. مين تتوقعوا فيهم القاتل؟ أولهم نديم، وتانيهم حسن، وثالثهم أجمل. وتوقعي الشخصي إن القاتل مش واحد بس، ده أجمل اتفق مع حسن عشان يقتل بوران، وده هيكون الصدمة الكبيرة لأجمل لما يكتشف إنه قتل ابنه بنفسه. وفي الوقت ده كايا وشاهين هيتعاونوا مع جيهان ويبدأوا مع بعض في مطاردة نديم عشان يعرفوا الحقيقة كاملة. لكن الأحداث مش دايماً بتمشي زي ما إحنا عايزين في اللحظة الحاسمة، وللأسف مش نديم اللي هتتقلب سيارته، دي سيارة كايا اللي هتتقلب. بس كايا مش هيموت، لكن هيفقد بصره لفترة بسبب الحادثة دي، وده هيخلي الأحداث بعد كده تتطور بشكل درامي أكتر وأكتر تشويق. صداقات بدأت تفقد أعصابها حرفياً. كانت فاكرة إن طرد عالية من القصر هيكون سهل، لكنها لن تتوقع قوة عالية اللي كانت ناوية تهرب في الأول دلوقتي بقت مصممة تفضل في القصر وتواجه الكل. اللي ما تعرفوش صداقات إن عالية مش بس واقفة على رجليها، دي كمان بدأت تدفع حدود اللعبة لأقصى درجة، وده هيخلي صداقات تحس إنها فقدت السيطرة. وفي وسط ده كله صداقات بتقرر تستغل غياب جيهان وتخلي مينا ترجع القصر بحجة إنها حامل وتفضل معاهم لحد ما تولد طفل جيهان. بس هل فعلاً الخطة دي هتمشي؟ ولا عالية هتكون لهم بالمرصاد؟ أما عن عالية، الأخبار بتقول كتير. الكل بيتكلم إن في الموسم الأول عالية ناوية تاخد دينيز وتستغل غياب جيهان وتعمل خطة الهروب من القصر. دي فرصتها الذهبية عشان تهرب بعيد عن كل المشاكل وتبدأ حياة جديدة بعيد عن الخطر مع ابنها، زي ما شفنا قبل كده في مسلسل الهيبة. ينتهي دور البطلة في الموسم الأول، لكن قصة عالية وجيهان مختلفة، مش هتنتهي بسهولة. العكس، عالية هتستمر وتفضل جزء كبير من الموسم الثاني، خصوصاً إن الفانز حبوا شخصية عالية جداً مع جيهان وعلاقة الحب دي اللي بتشد الناس لمتابعة القصة. أما هروب عالية ودينيز في نهاية الموسم هيكون مشهد مشوق جداً. جيهان هيعرف بالموضوع وهيروح وراها بكل قوة، هيجري وراها يعترف لها بحبه الحقيقي، وهنا في اللحظة دي هتتحقق النهاية السعيدة. عالية وجيهان هيتجمعوا تاني وهتكون دي نهاية الموسم الأول، بس بداية قصة حب جديدة ومشوقة في الموسم الثاني. ودايماً مستنيين آراءكم في الكومنتات. شكراً لمتابعتكم وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.